السلام عليكم. هذه façade nord تاع ستاد تاع براقي، ما كانش جديد، داروا برك هذا ال VRD هذا من برا، التروطوار هذا، وراح يديروا ال gazon من الجهة اليمنى. mais la façade هذه ما فيهاش بزاف جديد، مازال ما خدموش هذيك la plateforme هذيك تاع rez-de-chaussée، تحت ال rez-de-chaussée هذا، تحت l'esplanade هذيك، les deux niveaux هذوك مازال ما خدموهمش. وين كاين هذاك الكتان noir هذا ما كان ليهم يخدموا في الدروج، voilà ليهم يخدموا في الدروج، اما ما كاينش جديد. voilà يعطيكم صحة.